من أعظم الأدباء في التاريخ، واسع الخيال، محب للحرية، باحث عن السلام، صاحب إلياذة العصور الحديثة، عشق أخبار الشرق وتاريخه وقصصه وأتقن لغته. في شبابه حارب المسلمين ضمن صفوف الجيش الروسي، وفي كبره أثنى على الإسلام ونبيه والصحابة الأولين. ليو تولستوي. من هو؟ كيف أصبح أعظم أدباء روسيا؟ وما قصته مع رسول الله ووصيته بأن يدفن على طريقة المسلمين؟ ولماذا وصف زواجه بأسوأ الزيجات بالتاريخ؟ طفولة بائسة. في ضيعة باساسنايا بولينا في مقاطعة التولا الروسية، ولد الطفل ليو تولستوي عام 1828، والذي سيصبح لاحقا أحد عمالقة الأدب الروسي. فتح عينيه في كنف أسرة أرستقراطية، والده كونت وأمه أميرة، تنحدر من سلالة أول حاكم في تاريخ روسيا. لكنه لم يتنعم كثيرا في هذه الأسرة، فما أن أتم عامه الثاني حتى توفيت والدته، وتساعد والده وإحدى قريباته على رعاية ليو وإخوته. وبعد مرور 7 أعوام توفي الأب، ليمنح القانون الوصاية على الأطفال لعمتهم التي توفيت أيضا، فانتقلوا لرعاية عمتهم الثانية، لتؤثر الطفولة غير المستقرة في حياته وفي دراسته أيضا، إذ فشل في إتمام دراسته الجامعية في جامعة كازان بعد تنقله بين أكثر من برنامج، فقرر ترك الجامعة والعودة إلى منزل والديه ليتولى الإشراف على الأراضي الزراعية المملوكة للعائلة، لكنه فشل في ذلك أيضا، فقرر الالتحاق بالجيش الروسي في وحداته بأوكرانيا. أزمة روحية. كان يحب التعمق والتفكير، ولا يسلم بكل ما يسمع أو يقال له، وذلك ما تسبب له بأزمة روحية تطورت إلى اكتئاب. فهو دائم البحث عن معنى الحياة وقيمة الإنسان، وأضمر أسئلة عن سر الوجود تسببت مع الأيام في إدخاله بأزمة روحية. ووقف بشجاعة في كتابه اعتراف يفصح عن قلقه من القساوسة والرهبان ورجال الدين، بل وصلت شجاعته حتى نقد ديانته والكنيسة الأرثوذكسية، كما نقد سيطرة رجال الدين على عقول الناس في روسيا القيصرية، حتى صدر قرار بإبعاده عن الكنيسة ووضع تحت أعين رجالها السريين. حارب الشرق وأحبه. قلقه الفكري وبحثه الدائم عن الحقيقة، وهروبه من كل واقع مفروض أو مسلمات، كل ذلك دفعه دائما للخروج عن المألوف. فعشق أخبار الشرق الأوسط وتاريخه منذ دراسته في كلية الدراسات الشرقية التي أتقن فيها اللغة العربية والتركية. لكن رغم ذلك لم يمنعه حبه للشرق من الانضمام للجيش الروسي في حرب القرم، إذ أقنعه أخوه في السفر معه إلى وحدته العسكرية في جبال القوقاز، وذهب بعدها إلى سيفاستوبول في أوكرانيا ليشارك في حرب القرم عام 1855، التي أعجب خلالها بعادات وشجاعة وفروسية شعوب القوقاز والشعوب الإسلامية، وعبر عن إعجابه هذا في رواياته التي كتبها خلال الحرب. عالم متفرد من الأدب. خلق الفيلسوف الأديب عالما أدبيا متفردا لنفسه، وترك بصمة لا تنسى في الأدب الروسي والعالمي بروايات وقصص وسير لم يضاهيه أحد فيها قط. ورغم عداء روسيا القيصرية للإسلام والمسلمين، أحب الأديب أعداء دولته هؤلاء، وانجذب لثقافتهم وشخصيتهم منذ نعومة أظفاره، سواء بالقول أو بالأدب، إذ قرأ روايات عربية كثيرة في طفولته وذكرها في أعماله، مثل علي بابا والأربعون حرامي
وحكاية قمر الزمان ابن الملك شهرمان، اللتان قال إنهما أثرا فيه كثيرا في طفولته، حيث قرأهما قبل أن يتم عامه 14. وأثناء وجوده في الجيش استغل فترات السلام وألف سيرته الذاتية التي أطلق عليها الطفولة، ونشرها في مجلة ذا كونتمبوراري الأشهر والأكثر شعبية آنذاك، وكانت أولى المؤلفات المنشورة للكاتب، التي ألف بعدها روايته القوزاق التي روى فيها يومياته بالجيش الروسي، وعبر عن آرائه الصاخبة في الحرب ضمن سلسلة حملت اسم حكايات سيباستوبول. وما أن انتهت الحرب وعاد لبلاده، حتى اكتشف أن شعبيته باتت كبيرة في أروقة الأدب في بطرسبورغ، التي استمر في رفدها بروايات وكتب ومجلات، متنقلا من ألمانيا إلى فرنسا ليعود أخيرا إلى روسيا، التي نشر فيها رائعته الأدبية الحرب والسلام، التي وصفت لشدة روعتها الأدبية بأنها إلياذة العصر الحديث. صور فيها تولستوي روسيا والمجتمع الروسي، ونقد قوانين التاريخ رافضا إياها وساخرا منها. ولم يكن تأثير الرواية الأسطورية الحرب والسلام قد انتهى، حتى أردف قراءه برواية أحدثت زلزالا آخر، وهي آنا كارنينا، التي كانت مزيجا بين الخيال والتصوير الواقعي لحياة الأديب، خاصة علاقته بزوجته أثناء فترة الخطوبة. ورغم الآثار المادية والمعنوية الكبيرة لرواياته وأدبه، إذ كانت العائدات كبيرة وكانت ثروته في تزايد، إلا أنه كان يعيش أزمة روحية وعاطفية. روحية من خلال بحثه عن الوجود والدين والحياة، وعاطفية بسبب علاقته بزوجته صوفيا أندريفنا بيرز، التي وصف زواجه منها بأنه من أسوأ الزيجات في التاريخ. وكان قد تزوجها عام 1862 ورزق ب13 طفلا، توفي 5 منهم أثناء الطفولة. وكانت مشكلاته مع زوجته كبيرة، أشهرها التي اشتعلت إثر إعلانه رغبته في التخلي عن ثروته، لتطالب الزوجة بالحصول على حق عائدات النشر الخاصة بمؤلفاته، وهذا ما وافق عليه الأديب بعد ذلك، لتسيطر الزوجة على كافة مردودات عمل الأديب. حكايته مع الإسلام ونبيه عليه الصلاة والسلام. مغزى الحياة ورسالة الإنسانية والأخلاق، معايير ركز عليها تولستوي في حياته، وبعد انصرافه عن الكنيسة ونفوره منها، تبوأ الإسلام مكانة مرموقة ضمن العقائد التي عزم على دراستها والتعمق فيها. وكانت له مراسلات كثيرة مع الشيخ محمد عبده، وحتى مع البعض من البسطاء من عامة المسلمين في العالم العربي، كما تواصل مع العديد من الشخصيات الإسلامية في روسيا. وقد ضمت مكتبته الخاصة مراجع كثيرة عن الإسلام، وعرف باهتمامه الكبير بمعاني القرآن الكريم، كما شغلت أحاديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم حيزا كبيرا من تفكيره وبحثه. وأعلن صراحة أن في الإسلام والأحاديث النبوية الكثير من الأفكار التي يؤمن بها، وعبر عن ذلك عمليا في كتيب نشره بعنوان حكم النبي محمد، الذي انتقى فيه أحاديث لرسول الله وترجمها إلى الروسية. وأورد في مقدمة كتابه إعجابه بالإسلام وعقائده قائلا: جوهر هذه الديانة يتلخص في أن لا إله إلا الله وهو أحد واحد، ولا يجوز عبادة أرباب كثيرة، وأن الله رحيم عادل، ومصير الإنسان النهائي يتوقف على الإنسان وحده. كذلك اعترف تولستوي بأخلاق الصحابة والجيل الأول من المسلمين. كل ذلك جعل البعض يميلون إلى أن تولستوي ربما اعتنق الإسلام قبل موته.
في أواخر حياته هرب الأديب الزاهد من حياة الترف والصخب، وعاد إلى مسقط رأسه ومزرعة والديه في ضيعة ياسنايا باليانا التي قضى فيها آخر أيامه، حتى توفي عام 1910 عن 82 عاما، ودفن على الطريقة الإسلامية في حديقة منزله، بعد أن رفض الكهنة الأرثوذكس دفنه وفق طقوس الكنيسة. وقيل إنه هو من أوصى بدفنه على الطريقة الإسلامية. لذلك يؤكد الباحثون الروس أن هناك احتمالا كبيرا أنه مات على دين الإسلام، خاصة مع عدم وجود صليب على قبره. ومما قد يؤكد هذه الأقاويل خطاب الإمام محمد عبده له في إحدى مراسلاته قائلا: هداك الله إلى سر معرفة الفطرة التي فطر الناس عليها، ووفقك على الغاية التي هدى البشر إليها، فأدركت أن الإنسان جاء إلى هذا الوجود لينبت بالعلم ويثمر بالعمل، ونظرت نظرة في الدين مزقت حجب التقاليد، ووصلت بها إلى حقيقة التوحيد.